السلام عليكم، سعيدة بلقياكم في فيديو جديد. ألف مرحبا بكل متتبعي قناة سعاد تيفي. كنشكركم جزيل الشكر على حسن المتابعة. اليوم إن شاء الله غادي نقدم لكم فطائر مالحة بحشوة لذيذة جدا، كيجيو خفافين ولذاذين وسريعين التحضير واقتصاديين. نتمنى من كل قلبي أنكم تتبعوهم معايا وينالوا الإعجاب ديالكم. بسم الله وعلى بركة الله. غادي نحضروا الحشوه باش نخليوها تبرد. وضعت 2 بصلات بحجم متوسط، وضعت ايضا واحد شويه ديال الفلفل اخضر، شويه ديال الفلفل احمر، خلطتهم مع شويه ديال الزيت حتى تشحروا ودبلوا ليا. وهنا غادي نوضع نص علبه ديال الطن ديال مطيشه. نتوما تعوضوه باش ما بغيتو، اما بالكفته اما بالدجاج. بالنسبه للدجاج يكون كفته، ما يكونش مربعات باش الفطائر ديالكم يجيوكم مقادين. اما تستغناو تماما على اللحوم وتوضعوا 2 بيضات باش الحشوه ديالكم تكتر وتجي بنينه. وضعت هنا القليل من الزعتر اولا السحتر وقريصه ديال الملحه. بالنسبه للطن فممكن ايضا تستعملوا الطن ديال الزيت. المكونات سهله وبسيطه: كاس ديال الحليب وكاس ديال الدقيق اللي غادي نزيدو ان شاء الله في كميه الدقيق، القليل من الزيت، قليل من خميرة الحلويات وخميرة الخبز، القليل من السكر كيبقى اختياري، وبيضة واحدة، وشوية ديال الابزار وشوية ديال الملحة. غادي نوضع بيضة في اناء، غادي نخلط غير بخلاط يدوي. غادي نوضع كاس ديال الحليب دافئ، يعني هكا درجة الحرارة تستحمل اليد ديالنا غير مدفي. غادي نوضع الزيت. بالنسبة للزيت غادي نوضع تقريبا 3 ديال المعالق هكا مملوئين. غادي نوضع السكر كيبقى اختياري، ممكن تستغناو عليه، ممكن المهم هكاك واحد راس معلقه اذا استعملته. غادي نوضع خميره الخبز هكاك نص معلقه صغيره. غادي نخلط مزيان السوائل مع بعض. ممكن تخلطوا بالمكسور اولا بخلاط كهربائي، انا خلطت غير بخلاط يدوي. غادي نوضع كأس ديال الدقيق. بالنسبه للدقيق، الدقيق الابيض الخاص بالحلويات، غادي نخلط بشكل جيد. بالنسبه للدقيق، الاخوات اللي غادي يسولوني واش ممكن سعاد اختي نستعملوا دقيق الحرش، اخواتي ماشي مشكل. غادي نوضع خميره الحلويات نص معلقه ما يعادل 4 غرام، وغادي نوضع رشه ديال الملح ورشه ديال الابزار. بالنسبه للابزار ممكن تستغناو عليه، كما يمكن لكم تعوضوه بمعلقه ديال الزعتر، لا موطارد، هكا البودره ديال الثوم، البودره ديال البصل، اللي بغيتو هكا، هادو غير كتنسيمات. وبالنسبه للزيت استعملت زيت نباتيه، ممكن تعوضوها بزيت البلديه. غادي نخلط الخليط ديالي وبان لي باقي خاصو شويه ديال الدقيق. غادي نزيد ليه هكاك واحد قياس 2 معالق متوسطين، نقدروا نقولوا ربع كاس ديال الدقيق. بالنسبه للقوام ديال الخليط اللي بغيناه خصنا يكون تماما بحال الكيك اولا القوام ديال المخنفر، يعني قوام اللي متماسك، قوام اللي زوين ولكن ماشي قاصح. بالنسبه اخواتي اللي ما كتوفرش على الحليب، في هذا الخليط ممكن توضع الماء، نسيت ما وضحتها في الاول. قوام ديال الخليط ديالنا نتمنى من كل قلبي انه يكون واضح لكم. حاولت هكا نصبه في اناء اخر باش يوضح لكم. غادي نغطي على الخليط ديالي ونخليه مده ديال 6 دقائق هكاك على ما يتضاعف الحجم ديالو. من بعد ما تضاعف الحجم ديالو على حسب الجو ديالكم ممكن يستغرق حتى 10 دقائق. غادي ناخد هنا الفرماج اللي كيبقى اختياري، ممكن توضعوا الفرماج محكوك وممكن هذا جبن شرائح اللي متوفر عندكم اخواتي. وغادي الحشوه ديالي بردات هكا وضعتها حدايا. غادي ناخد مقله غير لاصقه كنأكد عليها. خليط ديالي ما شاء الله يعني ضعف الحجم ديالو بحال نقولوا اختمر. غادي ناخد واحد الاطار اللي غادي يضبط ليا القياس. غادي ندهنو بالزبده. مقله هي دهنتها هكا في الاول دهينه خفيفه بالزيت اولا بالزبده. كنوضعوا كميه لا باس بها من الخليط، ما تكتروش، هي هكا شويه هكا قياس معلقه في الاطار ديالكم. كتوضعوا شويه ديال الحشوه والقليل من الجبن، بالنسبه اي جبن عندكم. وكنوضع هكا واحد شويه ديال الخليط من على الوجه
وما تكتروش الخليط غير شي شويه باش ما يجيوكم شي غلاط. خصنا يجيونا رقاقين من الفوق ومن التحت، وتجي غير الحشوه في الوسط. من بعد ما كيشدوا راسهم كنهز الاطار. كان اما تهزو هكا بشي فوطه، اولا بداك اللعيبه اللي كنهزو بها هكايا لي باط وداك الشيء. المهم اللي كتساعدكم في الهزه نهزو بها. ويستحسن اذا كان عندكم مقيله صغيره تعملوا فيها، فاكيد غادي تهنيكم وغادي تجيكم سهله على الاطار. وممكن ما تعملوش الاطار، ولكن هكا باش كيجيب لنا القياس مضبوط. غادي نعمل معكم وحيدات اخرين. غادي ناخذ الاطار دهنتو هكا بالزبده، واخا ما تدهنوش ما غاديش يلصق ليكم. غادي نوضعوا كميه لا باس بها من الخليط، كنوضعوه وكنحاولوا هكا نوزعوه في الاطار. غادي نوضع كميه لا باس بها من العماره اولا الحشوه بهذا الشكل. النار دائما نار ناقصه، نار مهيله، لان ما شاء الله الخليط في ساعه كيتحمر. غادي نوضع كميه من الجبن، وغادي نوضع ايضا شويه من الخليط هكا من على الوجه، وغادي نهز الاطار. بالنسبه علاش كيلصق لنا، فالجبن هو اللي كيدوب وكيلصق لنا الاطار، اما العجين ما غادي لا يلتصق لا حتى شي حاجه. كنوضعوا دائما كميه قليله من الخليط، كنحاولوا نسرحوه. وبالنسبه لهذا الخليط تماما بحال الخليط ديال البغرير اولا الخليط ديال البانكيك، يعني خليط اللي زوين بزاف بزاف وما كيلتصقش. غادي نوضعوا كميه ديال الحشوه، وايضا غادي نغطيو بالقليل جدا من الخليط. ما تكتروش الخليط بزاف باش ما يجيوكم شي غلاضين. ودائما نراقبوا الوحيدات ديالنا اللي كيطيبوا. بغيتو اخواتي تعملوهم بحجم عائلي، فايضا يعني غادي تتبعوا نفس المراحل. غادي تدهنوا المقله ديالكم بالزبده، غادي توضعوا كميه لا باس بها من الخليط، غادي توضعوا الحشوه ديالكم، وغادي تملؤوا الوجه بالقليل من الخليط، وغادي تجيكم هكا بحجم عائلي. اذا عندكم مقيله صغيره فغادي يكون احسن، غادي تسهل عليكم. غادي نستمر ان شاء الله حتى نكمل الكميه كلها، وندوزو ان شاء الله مع بعض نشوفوا الشكل النهائي ديال الفطائر ديالنا. اضافه مهمه الاخوات اللي غادي يسولوني: سعاد واش ممكن نوضعوهم في الفران؟ اخواتي ممكن توضعوهم في الفران، فقط دهنوا المول ديالكم ديال لي مادلين بالزبده، وهكا توضعوا كميه من الخليط وايضا كميه من العماره وكميه من الخليط، دخلوهم الفران طيبوهم الطياب ديال الكيك. تشعلوا الفران غير من التحت حتى يطيبوا يتحمروا هكا من الجوانب، وعاد تحمروهم مع على الوجه. ايضا غادي يجيوكم زوينين بحال هكا شي كيكات مالحين. من بعد ما كملت طياب الكميه كامله غادي ندوزو ان شاء الله نقدموهم. هادو الحداد ديالي من بعد ما طيبتهم ما شاء الله ما شاء الله كيجيو محمرين، وكنحصلوا على كميه اللي لا باس بها. تبارك الله كنحصلوا على 9 ديال الحبات. غادي نقسمهم معكم تشوفوهم كي كيجيو من الداخل. العجينه كتجي خفيفه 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 بزاف. كيجيو خاويين من الوسط لان كتجي العجينه غير من الفوق ومن التحت. وما شاء الله الحشوه كتكون في الوسط. كيجيو تماما بحال يعني شنو نقول لكم بحال القوام ديال البغرير من الاسفل ومن على الوجه. الحشوه لذيذه لذيذه لذيذه، صدقوني كنتمنى من كل قلبي انكم تجربوها. العجينه ما غاديش تحسوا بها بطقمكم، ولكن ضروري هاد الفطائر يتقدموا سخانين، يعني كما نطيبوهم كتكون باقي فيهم واحد النوع ديال الطراوه نطيبوهم، ما تحتفظوش بهم من الاحسن. كنتمنى يكونوا واضحين لكم، كنتمنى ان شاء الله تجربوهم تردوا عليا. متاكده ان شاء الله غادي يعجبوكم حيت خفافين ولذاذين ويستاهلوا التجربه. اذا بغيتوا كميه اكثر من 9 ديال الحبات ضاعفوا المكونات باش تحصلوا ان شاء الله على كميه كثيره. كنتمنى يا ربي يكونوا واضحين لكم. كنتمنى من كل قلبي دائما نكون خفيفه ظريفه على قلوبكم. كنتمنى لكم دوام الصحه والعافيه. تهلاو لي فراسكم. استودعكم الله. دمتم في رعايه الله وحفظه. مع السلامه.